واتساب فريندز، ان شاء الله تكونوا كويسين يا رب. لو دي اول مره ليكوا على الشانل، انا لارا واهلا بيكم معانا. انا اسفه على صوتي لو كان مبحوح شويه او مش واضح لانه داخل عليا دور برد، بس anyways ده مش هيمنعنا ان احنا النهارده هنعمل الفريزر، هنورجنايز الفريزر. دي تاني فيديو من السيريز بتاعتنا بتاعت تنظيم المطبخ. الاسبوع اللي فات عملنا التلاجة، لو ما شفتوش الفيديو ده هحطه لكم تحت في الديسكريبشن لو حابين تروحوا تتفرجوا عليه. والاسبوع الجاي هنعمل البانتري او الدولاب بتاع الاكل، والاسبوع اللي بعده هنعمل تحت الحوض. فلو عايزين تتعلموا تنظموا بيتكم مطبخكم، اعملوا سبسكرايب للشانل ودوسوا على الجرس واكتبوا all على فكرة، لانه لو ما عملتوش all for some reason ما بيوصلش برضو الفيديوهات، فلازم لما تدوسوا على الجرس تعملوا all علشان يوصلكم الفيديو بتاعي الجديد لما بنزله. انتوا متخيلين كمية الوقت اللي بيضيع والفرستريشن علشان نلاقي حاجة جوه فريزر مكركب؟ علشان كده مهم جدا ان احنا لما ننظم الفريزر ننظمه بطريقة اللي بيها يبقى عندنا ايزي اكسس لكل حاجة ونبقى شايفين كل اللي عندنا جواه. لو تفتكروا الاسبوع اللي فات على التلاجة كنت قلت لكم ما تستعملوش بنز كتير، ما هياش بكترها. العكس بقى في الفريزر، في الفريزر محتاجين نستعمل بنز عشان نعرف ننظم الحاجة فيها مظبوط، لانه غير كده الفريزر ده one big open space وصعب جدا انه ننظمه لو ما حطيناش جواه containers وحاجات علشان ننظمه. اول حاجة هنعملها انه هنفضي الفريزر خالص. بالشكل ده هنشوف ايه الحاجات اللي عندنا عايزين ننظمها، وكمان نشوف لو في اي حاجة خالصة صلاحية ومحتاجة انها تترمي. وانتوا بتفضوا الفريزر حاولوا تحطوا كل صنف مع بعض على الكاونتر، يعني كل الخضار مع بعض، كل اللحمة مع بعض، علشان بعد كده تسهلي لما اجي انظمهم باك جوه الفريزر. وانس فضيت الفريزر خالص هبتدي انضفه. اسهل طريقة ليكوا علشان تشيلوا اي فرافيت واقعة في قعر الفريزر انه تعملوها بالفاكيوم. وانس شلنا كل الفرافيت اللي واقعة في الفريزر هبتدي انضفه. زي ما قلت لكم قبل كده انا بنضف بمية وخل واسنشال اويلز، وهبقى اعمل لكم فيديو اوريكم فيه انا ازاي بعمل الكليننج برودكتس بتاعتي في البيت. في حاجة لازم تكيب ان مايند، انه الفريزر علشان يسقع الحاجة بطريقة مظبوطة لازم ما يبقاش متروس جامد. يعني لو احنا مليينه على الاخر الهواء ما بيبقاش عنده فرصة يسيركوليت مظبوط ويخلي كل حاجة في البرودة اللي هي المفروض تبقى عليها. فما تملوش الفريزر على اخره، وفي نفس الوقت ما تخليهوش يبقى فاضي، لانه لما بيبقى فاضي الهواء بيسيركوليت زيادة عن اللزوم وده برضو مش كويس. فلو ما عندكوش حاجات تملأ اتليست 3/4 الفريزر، ممكن تحطوا ايس باكس، ممكن تحطوا ازايز تملوها ميه وتحطوها تفرزنوها. المهم حاجه تملأ السبيس اللي في الفريزر يبقى 3/4 مليان. لما تبتدوا تحطوا الحاجة تاني في الفريزر في كام حاجة لازم تعملوها. اولا شيلوا اي حاجة من العلب بتاعتها لانها بتاخد مساحة اكبر، وثانيا بصوا على الاكسبايري ديت اللي على اللحوم. اي لحمة مفرومة ما ينفعش تقعد في الفريزر اكتر من 4 شهور ماكسيموم. انا هحط لكم تحت في الديسكريبشن لينك لويب سايت بيتكلم على كل اكل ممكن يقعد قد ايه في الفريزر. لو حاطين حاجات في اكياس علشان تجمدوها اكتبوا عليها هي ايه، وميك شور انه تكتبوا التاريخ عليهم، لانه الحاجه لما بتتجمد كتير بتبقى بتشبه بعض، بيبقى صعب الواحد يعرف هو ايه اللي جوه ده. اما بالنسبه لو حاطينها في علب فانتوا عندكم حل من الاتنين. ممكن تكتبوا بقلم مخصوص، بيبقى في قلم مخصوصه تكتب على العلب اسمها وات ايريس ماركرز، معرفش بالعربي اسمها ايه، حاجه بتتمسح بالميه. يعني ممكن تكتبوا بعد كده تجيبوا حبه ميه وتمسحوه وتكتبوا تاني. فيا اما تكتبوا عليها بالوات ايريس ماركر ده، او تعملوا زي اللي انا بعمله شخصيا. انا بعمل كولر كودينج، ببقى في علب معينه بلون معين، انا عارفه انه العلبه اللي باللون دي بستعملها لمرقه الفراخ، العلبة اللي بالشكل ده أنا بستعملها علشان اللحمة المفرومة. فأنا في علب مخصصة تخصصوها لحاجة معينة، فبالمنظر ده تبقوا عارفين إيه الحاجة اللي جوه العلبة دي. لو لقيتوا أي حاجة في منها 2 اعملوها كومباين مع بعض علشان تعملوا سيف مساحة في الفريزر.
بالنسبة للأكياس اللي بنحط فيها الأكل أو الكونتينرز اللي بنحط فيها الأكل عشان يدخل في الفريزر، لازم ما يبقاش فيه هواء كتير. لو احنا بنستعمل كيس لازم نضغط عليه علشان نطلع قد ما نقدر هواء من الكيس، او لو بنستعمل كونتينر حاولوا تجيبوا كونتينر يبقى يدوب على قد الحاجة، لانه لما بيبقى فيه هواء كتير حوالين الاكل whether هو في علبة او في كيس ده بيخلي يحصل تلج كتير حوالين الاكل وبيعمل فريزر بيرن، بيبوظ الاكل. لما تيجوا تختاروا البنز اللي هتحطوها في الفريزر حاولوا تختاروا بنز تبقى على قد الفريزر مظبوط، وفي نفس الوقت لو قدرتوا تلاقوا من اللي هي البنز اللي انتوا شايفينها اللي بتتحط فوق بعضها الشفافة دي يا ريت، لانه دي هتخليكوا تستغلوا كل المساحة الفيرتيكال اللي في الفريزر وفي نفس الوقت تشوفوا ايه الحاجات اللي جواها. لما تشتروا حاجة بحجم كبير، يعني أنا مثلا لما بشتري الفراخ بتاعتي صدور الفراخ أو كده قسموها portion size. شوفوا انتوا لما كل مرة بتطبخوا لعائلتكم محتاجين مثلا كام صدر فرخة، 2 3 whatever، وفرزنوهم وهم بالportion size المظبوطة كده، بيسهل عليكم لما تيجوا تطبخوا تطلعوا بس على قد الطبخة بتاعتكم. أنا قررت أخصص الناحية الشمال اللي تحت في الفريزر لكل ما هو لحوم، والناحية اليمين هحط فيها كل الخضار الفروزن. لو عايزين تفرزنوا عيش او مافن او اي حاجة اللي هي بتبقى individually sized دي، اسهل طريقة تعملوها انه تحطوهم على بيكنج شيت وتدخلوهم الفريزر يجمدوا وهم بالمنظر ده، وبعد كده تاخدوهم وتحطوهم في كيس او تحطوهم في علبة. بالشكل ده الحاجة ما بتلزقش كلها على بعض وبيبقى اسهل انكم تطلعوا واحدة او 2 زي ما انتوا عايزين. دلوقتي هفضي اي حاجة كانت في كيس كبير قوي عليها جوه كونتينر على قدها. في حاجة مهمة عايزة اقولها لكم على العلب الازاز، مش كل الازاز ممكن يدخل الفريزر لانه في منه بيتكسر. الازاز اللي بيدخل الفريزر اسمه tempered glass، بيبقى معمول مخصوص، بيبقى عليه علامة كده زي snowflake زي تلج، ده معناه انه it's safe انه تستعملوه جوه الفريزر. فميك شور انه بتستعملوا كونتينر safe عشان ما يكسرش منكم جوه الفريزر. بالنسبة للعيش، في مشتركة بعتت لي الاسبوع اللي فات وسألتني فين احسن حتة احط فيها العيش. العيش ما تحطوش في التلاجة لانه بينشفه. العيش ممكن لو هتستعملوه بعد يوم او يومين تخلوه بره على الكاونتر، او انا بحط العيش بتاعي على طول في الفريزر وبطلع كل يوم العيش اللي انا محتاجاه وبخليه يسيح. ممكن اسيبه يسيح من قبل بيوم على الكاونتر او بحطه يسيح في الميكروويف لو انا مستعجلة. فالعيش على طول حطوه في الفريزر وطلعوا بس على قد اللي انتوا محتاجينه لليوم علشان يسيح، وبالطريقة دي هيبقى عندكم عيش فريش لمدة اطول. الحلو في الفريزر انه بيوفر فلوس من ناحيتين. من ناحية انه لو حاجة هتبوظ معايا وعايزاها تعيش وقت اطول بحطها في الفريزر فهتعيش معايا، او من الناحية التانية انه لو في لحمة او فراخ او حاجة نازلة اون سيل جامد جدا في المحل اقدر اشتري منها كوانتيتي اكبر شوية واخلي عندي في الفريزر. بس مش معنى كده ان انا افضل اشتري اي حاجة وخلاص واعبي بس الفريزر ويفضل متعبي على الفاضي. لا، انا اشتري الحاجة اللي انا محتاجة لها للاسبوع ده او للاسبوعين الجايين او للشهر الجاي. معرفش انتوا بتعملوا الميل بلاننج بتاعكم ازاي، هنبقى نتكلم على الميل بلاننج وكل الكلام ده، ما تقلقوش كمان كام شهر. بس انا عايزاكم تبتدوا من دلوقتي تحطوا في راسكم ان احنا مش عايشين في مجاعة، ومش شرط انه نشتري بس انه عشان نعبي الفريزر وخلاص، لانه اغلبية الوقت حتى الحاجات اللي في الفريزر في منها حاجات كتير بتروح في الزبالة حرام في الاخر، لانه بننساها. الفريزر لما يبقى مليان قوي واحنا مش شايفين فيه اي حاجة
بننسى ايه اللي عندنا وبنشتري غيره، وبننسى حاجات تقعد فترة طويلة وتتكب في الزبالة في الاخر. فده اللي انا عايزاكم تخلوه في راسكم. فاي هوب انه يكون عجبكم الفيديو ده، وشجعكم انكم تروحوا وترتبوا الفريزر بتاعكم وتشوفوا ايه اللي جواه. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا له ثامز اب عشان تشجعوني. وزي ما قلت لكم احنا هنكمل السيريز بتاعه تنظيم المطبخ الاسبوعين الجايين كمان، فما تنسوش تعملوا سبسكرايب علشان ما تضيعش عليكم الفيديوهات دي. اشوفكم الاسبوع الجاي ان شاء الله. خدوا بالكم من نفسكم. باي باي.